مساء الخير عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. فيديو جديد النهارده، ليوم من ايام المصيف كده. صورته لكم من الاول للاخر. اتغدينا على البحر وخدت الاكل معايا يعني، وجهزته لهم. وقضينا اليوم على البسين وعلى البحر وعشان الاولاد يفرحوا. اتغدينا ايه مع بعض بقى النهارده، هنشوف الوصفات بتاعتنا. عملت لهم 3 اكلات بيحبوها جدا. عملت لهم كبده. بنتي بتحب الكبده بالفلفل، يعني العصافيري دي. وعملت لها كمان كبده بالرده. وحمرت لهم شويه ممبار كده كان عندي. آه، حاجات كده خفيفه وسريعه. طبعا بالنسبه لناس كتير الممبار ده حاجه صعبه جدا، بس انا بالنسبه لي حاجه مش صعبه خالص، لاني بجهز حاجتي دايما في البيت وبجيبها على عمايل حاجات بسيطة بقى في المصيف. يعني بجيب الممبار متنضف ومتقطع. وكان عندي باقي خلطة المحشي، شوية رز يعني فاضلين. قلت استغلهم واحشي بيهم الممبار بالمرة واستفاد بيه، يعني بدل ما يترموا كده. هنا شوحت الكبدة بعد ما نزلت بشوية توم الأول، تشويحة كده بسيطة. وهنزل مع بعد كده بفلفل وشوية بهارات يعني توابل. يعني أكلة خفيفة وسريعة جدا ومطلوبة كتير في المصايف يعني. وتقدري تاخديها معاكي على البحر أو على البسين والأولاد ياكلوهم يعني. بعد كده هنزل بالفلفل مقطعاه نفس حجم الكبدة. تشويحة برضو بسيطة. بعد كده بقى هحط الملح بتاع الوصفة كلها بقى. وأقوم عصرة بعد ما اخلص تستوي يعني. اقوم عصرة ليمونة كده، بتديها طعم حلو اوي لذيذ. وهنا كنت مجهزة الكبدة الشرايح اللي هي بالردة. بتبل برضو الكبدة عادي، وبتبل برضو الردة. ما بحبش احطها كده، بحب احط لها ملح وشوية بهارات وكمون وفلفل برضو، تبقى ليها طعم كده مميز. جوزي برضو بيحبها جدا يعني في عيش البلدي. بتعجبه جدا. الحاجات دي كلها بتتباع برا، بس انا بحب اعمل الحاجات دي كلها عندي في البيت. حاجات سريعة كده الصبح كده، ونقدر ناخدها معانا على البحر. الممبار هنا يعني خلاص على التحمير. دايما لما نحب نحمر حاجة نغطيها عشان ما نتحرقش منها. يعني هتلاقوني بقى بحط واقوم مغطية على طول. هي الكاميرا مغمقة بس الحاجة، بس هي فاتحة يعني، الممبار فاتح مش محروق ولا حاجة. ما كده ابتدي اعمل لهم بقى سندوتشات واحطهم في علب، يعني حاجات حلوة وجميلة وسريعة جدا كمان. كنت هحطها بالفينو زي ما هو، بس لقيتها اقطعه انصاص احسن يعني، عشان العلبة تقدر تاخد الكمية كلها اللي انا عايزاها. واحط برضو الممبار في علبة، كل وصفة كده في علبة لوحدها، عشان اقدر اطلعهم واحنا على البحر، ابقى عارفة مكان كل حاجة فيه. هنا برضو
حطيت الشرايح الكبدة بالردة في عيش ورصيتها برضو في قلب. وعندي بقى حافظة كده، شنطة حافظة يعني للطعام، تحفظ الحاجة يعني بحرارتها. بناخدها دايما معانا في المصايف يعني. وهنا بقى جهزنا عشان نروح بقى بعد ما خلصت الغدا، نقضي بقى الوقت الأول على البسين، عشان الأولاد طبعا بيحبوا البسين أكتر. طبعا كالعادة بنتي الصغيرة على رجل باباها. نتحرك بقى على طول على البسين. النهاردة زحمة شوية، النهاردة كان في ناس كتير يعني، حتى باين في الفيديو ده عن الفيديوهات اللي قبليها. بنتي هنا بتنط والصغير عايز ينط معاها برضو. بابا يمسكها بسرعة، نزلناها بقى تلعب مع اختها. كده نتحرك بقى نروح على البحر. يعني هما هنا لعبوا شوية حلوين يعني في البسين، باباها نزل معاهم كمان. بعد كده بقى قلنا نطلع على البحر بقى عشان يتغدوا، كانوا جاعوا بقى. هو البسين قريب جدا من البحر، مش بنمشي كتير يعني. الجو كان هوا جدا النهارده، كان الهوا شديد جدا يعني حقيقي. طلعنا بقى الغدا. كنت جايبه لهم برضو شويه كده مخلل، عشان الاكل ده بيحب المخلل المشكل كده، جزر وفلفل وخيار. وقت حلو جدا لما تستغلي كل دقيقة في المصيف في اللعب مع الأطفال وعيلتي.